السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا شباب. النهاردة هنشرح مفهوم جديد وهو اللوب. ما هو اللوب وما هي أنواع اللوب؟ اللوب دي فكرتها إن أنا عندي كود، والكود ده بيقعد يتكرر. يعني أنا عايز أطبع مثلا حاجة 5 مرات، عايز أطبعها 1000 مرة، عايز أطبعها 100 مرة. ازاي بقى اعمل العمليه دي؟ هقعد اكتب برنت 100 مره او برنت 1000 مره؟ لا، هعمل حاجه اسمها لوب تكرر عمليه الطباعه للعدد اللي انا عايزه. وبرضه اللوب دي بنستغلها في حاجات تانية، وهي ان احنا ازاي نستخدمها مع الليست. لو فاكرين الليست اللي احنا شرحناها، وازاي ان احنا نطبع القيم اللي جوه اللوب دي ايا كانت عددها قد ايه جوه الليسته دي. طب ما تيجوا نشرح الاول اللوب ونعرف ايه انواع اللوب، وبعد كده نحط عليها امثله. مبدئيا هنبدأ بحاجة اسمها الفور لوب. الفور لوب طريقة الكتابة بتاعتها بتبقى بالمنظر ده. يعني ايه بقى اللي انا عملته دلوقتي؟ انا كتبت السنتكس بتاع الفور لوب. لو تفتكروا انا كنت قلت لكم زي الاف كونديشن ان انا بعمل قوسين مجموعه دي، وبكتب هنا البلوك اوف كود او الكود اللي انا عايزه يتنفذ امتى؟ عند حدوث الشرط. طب هل ده معناه كله شرط؟ بس الفكره ان ده شرط وشويه اوبريشن بتتعمل مع الشرط. ازاي؟ هقول لك ازاي. دلوقتي انا عشان اعرف اصلا اعد محتاج ايه؟ محتاج عداد بيستارت من اول لفه اللي هي ايه؟ اللي هو الزيرو. فعشان كده اول حاجه عملناها هو ده العداد. عرفنا فاريبل وادينا له قيمه صفر. ده كده بالنسبه لنا هنا في الفور لوب اسمه العداد. الفاريبل ده ادينا له قيمه صفر ليه؟ عشان احنا عايزينه يبدا من الصفر ويبقى اقل من الخمسة. معنى كده ان هو هيعدي او هيعد 5 لفات، لان انا بادئ الزيرو. فلو جيت اعدها هتلاقيها عبارة عن ايه؟ عبارة عن زيرو، واحد، اتنين، تلاتة، اربعة. لو جيت تشوف دول قد ايه هتلاقيهم 5. احنا قلنا بنبدأ من الزيرو. تمام. تمام. طيب، فاول حاجة قلنا هي العداد. تاني حاجة الشرط اللي المفروض يتحقق على العداد عشان اكمل تنفيذ للكود اللي جوه هنا. وده عبارة عن الهيلبر او الهاندلر، انا بسميه كده. يعني ايه؟ يعني بدون وجود ده العداد ده او الفور لوب دي هتفضل انفينيتي، لان انا دايما هخش اقول اي بتساوي زيرو، فاي اصغر من الخمسة. اه دايما هتلاقيها كده، فاللوب ده هيفضل شغال. طب انا ازاي اخلي ده دايما او ده يبدأ يزيد عشان تبدأ اللفات دي تنقص واحدة ورا التانية لغاية لما اوصل للرقم اللي انا عايزه واقف عنده؟ فده لازمة وجود حاجة اسمها الاي بلس بلس، اللي هي بالنسبة لي اسمها الهيلبر. الاختصار بتاع اي بلس بلس دي يعني اي ايكوال اي زائد واحد. يعني اي القديمة سوري، اي الجديدة عايزها تساوي اي القديمة زائد واحد. ده اختصاره كله في الطريقة او في الشكل ده اللي هي عبارة عن اي بلس بلس. ففي الحالة دي انا بقى عندي البلوك اوف كود هنا. انا قلت انا عايز اطبع كلمة هلو 5 مرات. هلو. بص لو جيت انفذ الكود ده ايه اللي هيحصل؟ اهو دي واحد، اتنين، تلاتة، اربعة، خمسة. عشان تاني انا قلت له ان انا عايز اعد 5 عدات. ازاي عملت ده بالفور لوب من غير ما اكتب برنت هلو 5 مرات؟ عرفت الاول حاجه اسمها عداد جوه قوسين الشروط بتاعه الفور لوب. العداد ده خليته يبدا من زيرو، والعداد ده في الاصل اصلا فاريبل. انت شايف انا كده هنا كاني كاتب فاريبل عادي زي ما كنا بنكتبه. بعد كده حطيت الشرط ان العداد ده لازم يبقى اقل من الخمسة. وبعد كده حطيت الهيلبر بتاعي اللي هيخلي العداد ده يقعد يزيد عشان اعرف فعلا انقص من اللفات، لان من غيره هيبقى ده انفينيتي لوب وهيفضل يعد دايما وابدا من غير ما اللوب تقف. ف
بعديها فتحت قوسين مجموعة وكتبت الكود اللي انا عايزه يتكرر على حسب عدد اللفات اللي انا بلفها. ولما عملنا برنت او شغلنا الكود فعلا رن الكود بتاعنا وطبع الحاجة اللي احنا كتبناها جوه 5 مرات. انا بقى ممكن اغير الطباعة دي واخليها حاجة تانية، ممكن اغير الطباعة دي واخليها اي نوع من انواع الكود اللي هنعرفها تاني، اقدر من خلالها تتنفذ كذا مرة على حسب ما انا عايز. النهاردة احنا كنا بنشرح الفور لوب، وبكده يبقى خلص فيديو النهاردة. ان شاء الله نشوفكم في فيديو جديد نشرح فيه النوع التاني من اللوب اللي هو الوايل لوب، وبعديها نتكلم على الامثلة. لو عندك اي سؤال ابعت لنا في الكومنتات او انضم لجروب الواتساب ان شاء الله اللي هيكون موجود، وسيب سؤالك وهنرد عليك في اسرع وقت.